السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله يا رب. كيف كتلاحظوا معايا بعيدا عن الطبخ والشيوات حطيت معكم هذا النهار واحد الخلطة ديال الشريحة مع الثومة وزيت الزيتون أو ما يعرف بزيت العود. بما أنه يعني الجو متقلب ووليداتنا كيتصابوا بالكحبه او ما يعرف بالسعال، يعني الكحه حنا كنقولوا الكحه. بغيت نحضر معكم وفي نفس الوقت نعطيكم بعض الخصائص ديال هذه الشريحه. المهم كتاخذوا الشريحه الكميه اللي عندكم متوفره، سواء 400 غرام او 300 غرام، القدر الجهد اللي عندكم. انا عندي هنا واحد الكميه من الثومه كيف لاحظتوا كنسبق لي وقشرتها، حيت لهذيك القشره. وكنحاول انني الثومه ملي كتكون كبيره كيف كتلاحظوا معايا كنحاول انني كنحيد لها داك العظم اللي كيكون في الوسط، لانه ملي كيتفور كيطلق ديك المروره، وحنا ما بغيناش نمروا هاد الشريحه ديالنا، فكنحاول انني نحيدها على هاد الشكل هذا. نزيد نهضر معكم شويه على الشريحه، يعني المنافع ديال الشريحه شنو هما. فاول منفعه ديال الشريحه، اول حاجه هي كتحسن المظهر والصحه ديال البشره، وكتكافح العلامه ديال الشيخوخه او ما يعرف بالتجاعيد اللي كتبان عند السيدات ملي كيوصلوا واحد العمر. فاللي كيتناول هاد الشريحه مع هاد الثومه وزيت الزيتون كتكون البشره ديالو يعني غنيه بالفيتامينات، لانها كتحتوي على فيتامينات. اول حاجه فيتامين ه والفيتامين جي والكالسيوم. ثاني حاجه كتقوي لنا العظام وكتخفض فرص الاصابه بهشاشه العظام. فهاد الخلطه ديال الشريحه والثومه مع زيت الزيتون كيخفض لنا نسبه هشاشه العظام. فماشي بالضروره ان الناس غير الناس الكبارين اللي كيتصابوا بهشاشه العظام، لا بالعكس، حتى الناس اللي كيكونوا جالسين غير في الدار وما كيخرجوش للشمس وما يعني ناقص عندهم فيتامين دي، فياخذوا هاد التركيبه هذه او هاد الخلطه اللي انا غادي نحضرها معكم ان شاء الله. ثالث حاجه كتحسن صحه القلب والشرايين، لانها غنيه بالفيتامينات. والتين المجفف هو غني بالبوتاسيوم والالياف الغذائيه اللي كتساعد على تحسين المستوى الضغط الدم والكوليسترول. اخواتنا او الناس اللي مصابين بالكوليسترول الله يشافيهم ويعافيهم يا رب، حاولوا انهم ياخذوا هذه الخلطه هذه اللي غادي نحضرها معكم، لان كيخفض ضغط الدم والكوليسترول. كيف كتلاحظوا معايا خديت هذيك الكرموس او الشريحه، غسلتها مزيان، نشفتها واستقطرتها، خديت كل ضرس ديال الثومه. الضرس ديال الثومه الا كانت كبيره كتقسموها على جوج وكتخشيو هذيك الثومه في وسط الشريحه. والا كانت عندكم الثومه صغيره حاولوا انكم ديروها بحال كيف درت لها انايا. ملي كتكون ضرس الثومه صغيره كنحتفظ بها هكاك ما كنقسمهاش، ولكن ملي كتكون كبيره كنضطر انني نقسمها على جوج ونحيد لها داك العظم اللي كيكون في الوسط كيف ذكرت معكم كيعطي ديك المروره. صافي هنايا غادي بعد ما كنت درت ديجا الماء كيغلى غادي نخليه يطبخ او يفور على هذا الشكل هذا. هي من بعد ما فارت حتى اللون ديالها تغير. صافي هنايا غادي ناخذ واحد الاناء او واحد جبانيه. نتوما بغيتو ديروا كاس ديال زيت الزيتون وطحنوها في الخلاط الكهربائي او في الهاشوار، طحنوها. انا بصراحه ما كتعجبنيش تكون منيله مزيان، كتعجبني يعني تكون باقيه دوك الطريفات شويه ديال الشريحه باينين. صافي كناخذ غير واحد الفرشيط وكنبدا نمعس فيها بحال هكا. صافي بعد ما معستها مزيان كتاخذوا واحد القريعه ديالكم. الا كنتو غادي تبقاو تاكلوها يوميا وما بغيتوهاش طول معاكم يعني مده، خذوا لكم هكا قرعه الزاج وخشيوها فيها، او عفوا يعني نوضعوها فيها. الا كانت غادي تخليوها واحد المده راه كتبقى حتى
حتى 6 شهور حتى العام. عقموا ضروري القراعي ديالكم بعد ما كتديروا لهم الماء غليان، كتعقموهم وكنوضعوا فيهم هاد الشريحه هذه مع الثومه اللي ديجا فورناها ومعزتها معكم، او طحنوها. الا كنتو طحنوها طحنوا وضعوا زيت الزيتون وطحنوها ديريكت. وإلا غادي تمعسوها بحال هكا تحتفظوا بدوك الطريفات شويه باينين، انا حتى غادي نوضعها في هاد القرعه. عاد غادي نوضع فوقها نصف كأس من زيت الزيتون. الا كانت عندكم قرعه كبيره ديروا كأس من زيت الزيتون. المهم انا كيف كتلاحظوا راه ما درتش واحد الكميه كثيره، درت غير الكميه اللي غادي زعما ناكلها انا ووليداتي. فالفائده الثالثه واللي هي ضروري انكم هاد الخلطه هذه ديروها في هذا الفصل ديال الشتاء اللي كيكون كيف قلت لكم الجو متقلب، وهو وليداتنا كيتصابوا بالكحبه او بالسعال. ضروري ديروا هاد الخلطه هذه وتخليوها في ديوركم. وفي الصباح على الريق كنأكد تاخذوا معلقه. والله العظيم الا كتنقي الصدر وما كتخليش فيه ديك الخشخشه ديال الكحبه او الكحه، وكتقوي هاد الخلطه هذه كتقوي الجهاز المناعه وكتكافح من عمليات الاكسده الضاره اللي كتسبب بمجموعه من الامراض المزمنه. مهم حاولت انني نعطيكم غير بعض النقاط المهمه اللي انا عارفه المنافع ديال هاد الشريحه لاش كتصلح، وما بغيتش نبخل عليكم بها. فنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه وترحموا لي غير الوالدين. هادشي اللي كان يعني اي حاجه كنحضرها في داري وكنستافد منها ويستافدوا منها وليداتي، فلما لا يعني نبارطاجيها معكم هكا ونحضرها معكم وحتى نتوما ان شاء الله تستافدوا. في عوض ما نشريو الدواء والسيروات وهذا، فنحضروا واحد الخلطه اللي هي طبيعيه ونستافدوا منها كلنا ان شاء الله يا رب. نبغيكم انكم تبارطاجيو لي هذا الفيديو مع الناس ومع الحباب، وخصوصا السيدة اللي عندها وليدات في الدار وعندها يعني مثلا شيخها او الناس اللي هما كبار اجي في العمر، فضروري هاد الخلطه هذه تحضروها. صافي كيف كتلاحظوا هنايا انا كنضيف زيت الزيتون وكنخلط. ضروري زيت الزيتون خصو يغطي لنا هذيك الشريحه مع الثومه هكا تغطى. مهم انا كيعجبني انني نمعسها، وانتم كيف قلت لكم طحنوها. الا بغيتو طحنوها كترجع دايره بحال الكونفيتور. وكتاخذوا معلقه على الريق نتوما ووليداتكم، وان شاء الله ربي غادي يجيب الشفاء. نتمنى الفيديو ديال هذا النهار توصلوه لاعداد اكبر من المشاهده. خليتكم على خير، الله يشافي المسلمين. السلام عليكم.